شغلة زراعتها بتعب. هلا. شاشم. هلا. شاشم. هو طفيه. ليش طفيته؟ مو صاعت عن نخله هسه راح اوصل للعثق. هذا الخبير الروسي. ايش بيه؟ قام يصيح ويشتم، يقول شنو هاي الموسيقى؟ نريد نركز، نريد نشتغل. اويلي اويلي بضايقه اللي وصلت لهنا على القمر. بابا احنا العراقيين نحب الطرب، نحب الغناء. بعدين اقول لك لا، هذا الخبير الروسي تحكي عليه مو ذاك اليوم على الريوق مشغل موسيقى؟ اي مشغل بحيرة البجع. احنا عندنا بحيرة الهجع، لعد بجعهم احسن من هجعنا. يا اخي هسه انت من دزوك لليوم، لا بحث لا اكتشاف، قول لي شنو فائدتك؟ لك بابا تورطت وسعدت، سعدت لنا الفضاء. لك شلون شلون اقنع نفسي؟ شلون اونس نفسي؟ سطه غير بالاغاني. لك انا افوت افوت. بس اسمعني، بس اسمعني ابويا، احنا مو وحدنا على القمر. وانا احب اقول لك شنو؟ القمر مو مال احد. ها. فاهمين؟ اسمع. مو مال.